عندنا السرطان، السرطان كمان من الأبراج اللي كثير عانوا بالسنة الماضية، والسنة رح ينتقلوا من فترة دقيقة لفترة هادئة. تعافي وتفاؤل. ايه، نقاهة، فرص جديدة، بس برواق بدون ضجيج كبير. في نظرته للحياة تتغير بشباط، بشهر شباط بده يصير شيء مع السرطان بيغير له نظرته او بينتقل. انت سرطان؟ ايه ايه سرطان. وهل طمنته قبل ما نفوت؟ طب انا عملت part برا. سوفيلي بغير ميوله السياسي؟ لا انا عم بقول نظرته للحياة تتغير. لا بصير معي ميوبي ماكسيموم. نظرته للحياة تتغير. ما انت معك، لا ما بتلبس، ما معك شيء، بس بتلبس عوينات موديل. انت الجيتار موديل والعوينات انا موديل، كل كلك موديل يعني. بس برافو عليك، في عندك ثبات. السرطان ثابتين بالاجمال، ما بيغيروا هيك بسهولة يعني، قاسيين قد ايه بيبينوا رقيقين بس هن بياخذوا قرار يا لطيف. هي يا حبيبي شو رقيق هذا كثير رقيق. بعدين ولا مرة بيقولوا لك رايهم هيك السرطان، بيمشوا هيك، بس لما بده يروحوا لهون بيعملوا هيك، بيكوعوا، بعدين بيقولوا وين رايحين. لازم تعرفوها هي، مش يعني منه unpredictable، ما إيه، ما بيخبر، ما بيخبرك شو بده دغري. طيب. انت بخليك تعرف شو بده. هلا عنده انتهت، بدي اقول له انتهى زمن القيود والفوضى والتقلبات يلي قضت مضجعك بالسنة الماضية. هلا قدام ابرام اتفاق جديد مع القدر. وين رايح يا برنامج بيه؟ اونلاين. تارك هيدا، تارك fresh. fresh عمش رخيص. لازم يعملوا واحد Fresh TV بيروح عليهم كلهم. هلا عندك كمان بين اذار ونيسان في سفر لمولود السرطان. بعدين عنده فترة أكثر وعد بين أيار وتموز، لأنه كثير بهالوقت بينتقل مثل ما قلنا جوبيتر لبرج الحوت، فبيكون عنده فترة انتقالية كثير مهمة ويمكن قرار كبير بحياته. قرار، بس منا سنة الزواج إذا كان أعزب، ما بعرف إذا جاد بده يتجوز سنة، بس منا سنة. عندي ولدين مجوز بعرف. مش هيك عم بضحك. سنة الخيانة. ما بحق إلا بوحدة. سنة الخيانة، سنة الطلاق. لا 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 لا، بالعكس بالعكس، سنة الثبات للسرطان. سنة الثبات. ايه سنة الثبات للسرطان. ايه ايه. بأيلول يمكن يميل لأحد مواليد الحمل أو الحوت، وهالشيء بيترك يعني حيصاحب بالغ بنفسه. لا لا علا حوت. علا حوت، حترجع تميل عليها من اول وجديد. برافو عليك. شفت كيف؟ او بيرتبط باحد مواليد الثور او الميزان. هيدي بهالوقت يعني عنده السنة كثير خيارات، كثير خيارات السرطان. على كل حال في كثير عندك كثير خيارات السنة نيال. بدي اقول لك انه في كثير ناس بيرتبطوا بالثور السنة، الثور كثير رح يكون محط الاهتمام. يا شهر بيوقع من البلكون. في عنده عملية جراحية. منيح؟ عملية جراحية يمكن يصير معه عملية او علاج، يضطر لعلاج، ان شاء الله ما يكون تجميل. معقول تجميل؟ ما في اجمل من هيك، بدك تجمل. ما في اجمل من هيك. انا هيدي خامس سنة يمكن بعمل interview مع ماجي. ليك بس هيك انا يمكن هي خامس interview مع ماجي، بتضلها تقول لي ذكي مهضوم، بس بتحوم حوالي الجمال وما بتجي على الجمال. إيه؟ انت اخذت الجمال دغري. إيه؟ ما بدنا نقطة قوة. هلا مش بس نوصل للاسد. ما بدنا، شو رايك ناخذ break قبل ما نروح على الاسد؟ بس بدي اقول له كلمة، بيهتم بقصة رحيل احد الاصدقاء، بس في ولاده جديدة بحياته، يا ولاده علاقة يا ولاده عمل يا ولاده حقيقية، وعنده انتفاضة بين منتصف أيار وآخر شهر تموز في أوضاع كتير جديدة بحياته وكتير مهمة لمولود السرطان.